السلام عليكم، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ هانيين؟ نتمنى يلقاكم الفيديو ديالي على خير وبخير. اليوم غادي نخرجوا شوية من الكوزينة غنتهلاو في راسنا شويه، وجيت نشارك معكم واحد الماسك كنديرو انا وواحد ال gommage. الصراحة كنديرو انا ما كيدير لي الوجه حتى شي حاجه، مجرباه على التجربة ديالي، ما تخافوا منه ما حتى شي حاجه، واخا يكون عندك الوجه حساس ولا ما بغى يكون. هذا الماسك صراحة روعه، ما كاينش بحاله. في ال gommage كنستعمل القهوة مع العسل البلديه، هذه عسل البلدية حره. كناخذ معلقه صغيرة ديال العسل هكا، سمحوا لي انا غادي نجربو غير في يدي حيت ما نقدرش نبين وجهي، راكم عارفين ما كنبانش. غندير معاها معلقه صغيرة ديال القهوة، قهوة عادية اللي كنطيبو دائما باش كنفطروا الصباح. كنخلطوها هكا مزيان. كتندمج. غادي ندوز نديرها هنايا في يديهم اليدين هكا، وحده غادي ندير لها وحده ما غاديش ندير لها باش يبان لكم الفرق. نطبقوها هكا على يدنا، كنديرو انا حتى العنقي الوجهي اليديه، كنديرو كلشي ملي كندير كلشي. هكا كنبقاو نحكو غير بشوية، ماشي ما كنتكيوش باش ديك القهوة ما كتخبشناش الوجه ديالنا. حتى هي كتسخن وداك العسل كتسخن وهي كتنطلق في الوجه. نقومو مزيان هكا هكا شي 5 دقائق ولا ونغسلوها. غادي ندوز دابا نغسلها. هانتوما الفرق كيبان في المرة الاولى. والماسك ديالنا كنحتاجو الخيار وبيض، بيضة بلديه ولا كما بغات تكون، انا كندير هذا بلدي كنشريوه. والحليب ديال الغبرة نحتاجو معاه معلقه، ومايزينا نشا ديال الذرة، مايزينا انا دايرها في هاد البواطه هادي. غادي ندوزو نحكو الخيار بالقشره ديالو، راني غاسلاه مصيبة، كنحكو بالقشره ديالو. غادي نستعملو غير الماء ديالو. ندوزو نهرسو هاد البيضه، ناخدو غير ديال البيض. الصفر ما غاديش نرميو، غادي نديرو شعري. ما تكثروش البيض، البيض ديروا غير معلقه صغيرة ولا معلقه كبيرة ما عامراش، باش ما يجيكمش ديك الماسك كيجي جاري ما كيجيش مزيان. غندير معلقه صغيرة ديال المايزينا، ندير معلقه صغيرة ديال الحليب ديال البودر، نزيد واحد المعلقة صغيرة ديال الحليب البودر. جانا الماسك جاري. كيولي على هذا الشكل هذا هاك. نجيب واحد ال pinceau بحال هكا يكون ديال المكياج ولا غادي نبقاو ندهنو هكا على الوجه. راه هاد الماسك كيوحد اللون ديال الوجه، ما كيبقاش. نبقاو كن محدو كينشف وانتي كتولي دهنية هكا. خلي هاد الماسك هكا حداك هكا في الزلافه، نخليوه محدو كينشف حنا كنزيدو. المهم كنخليه انا نص ساعة تقريبا ولا 20 دقيقة بحال هكا، اكثرية كنخليه نص ساعة هو كينشف وانا كنزيد حتى كنحس به نشف مزيان وكنغسل يدي. دابا نخليه ينشف وغادي نرجع معكم. نتوما كتشوفوا البنات هو بدا كينشف، انا غادي نولي نعاودو بالدهين. ملي ديرو ما خصكمش تهضروا باش الجلدة ما كتكمش، ديروه وتكاو شوية على ما ينشف، اللي عاودوه عاوتاني دهنوه، تخليوه هكا حتى ينشف وغسلوه. ونوريكم عاوتاني كيفاش كندير باش كنسد المسام في التالي ديال ملي كنغسل الماسك، كنسد المسام في التالي كيبقاوش المسام محلولين. هانتوما كتشوفوا البنات ها هو نشف، ما بقاش كما كان. واش غادي ندوز دابا نغسلوه. كنمسحو، ما نتكيوش بزاف. من الاحسن ما تمسحوش بالفوطه، مسحو غير بهاد الكاغيطه ديال السبانه. كيبان لكم الفرق ولا لا؟ هانت شو هادي مع هادي. دابا غادي ندوزو باش نسدو المسام. انا دائما عندي الطحين ديال ال force كنديرو في الفريغو في ال congélateur الفوق، وهذا غندير معاه هكا شوية. وهذا الحليب عادي اللي كنشربو. نبقى نسد بيه داك المسام ديال مور الماسك اللي هكا. غادي نخليه ينشف شوية وغادي نغسلو، وغادي ندير الكريم المرطب اللي كندير دائما، اللي كنستعمل دائما كنديرو في التالي. بصراحة غير جربوا هذا الماسك راه واعر، ما كاينش بحالو والله. انا بدا عندي معتمد دائما، نهار كنديرو ونهار ما كنديروش. ال gommage مرة كندير القهوة مع العسل، مرة كندير فخوماج مع مايزينا. ملي هاد المرة درت مايزينا مع البيض ما يصلحليش نقومي بها وندير بها الاخر. وكان عده ماسكات كندير بزاف. لا عجبكم بحال هذا الفيديو هكا نبقى نبارطاجي معكم داكشي اللي كنعرف. كتبوا لي في التعاليق. عندي وصفات ديال الشعر، عندي وصفات ديال الوجه بحال هكا، هاد الماسكات، gommage. عندي البنات بعد ما نشفنا داك الطحين والحليب اللي درنا، هانتوما كما كتشوفوا باش تعرفوه يبس كيفاش كيدير هكا. غادي ندوز نغسلو عاوتاني. لا واعر كيوليو يدين فنين رطبين بويض، كيرطب وكيبيض. ها الفرق كيفاش داير. دابا غادي ندوز ندير هاد الكريم اللي كندير انا دائما ديال نيفيا اللي كنديرها سواء في النهار ولا في الليل، عندي عادي. هكا ونخليها صافي. هذا هو الماسك ديالنا. اللي بغى يديروا المفعول يديروا نهار، يديروا نهار ما يديروش، نهار يديروا نهار ما يديروش. الصراحة كيعطي النتيجة في من جوج ديال الاستعمالات ولا ثلاثة صافي كتبان النتيجة في الوجه. وواحد الا جاي يخرج الشمس كيدير داك l'écran ديال الشمس، ولا كل واحد شنو كيدير. كنبغي نقدم واحد الشكر خاص عند واحد البنت الصراحة عزيزه عليا، كنتبعها من شحال هادي. كنقول لها شكرا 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 بزاف اختي شين شيماء. راني البارح دخلت عندها عند المنتدى ديالها وشفتها كتحط la photo ديالها وكتبت لها commentaire. صراحة ما ردات عليش في وجهي، عجبني الحال بزاف. الله يخلي لها بنيتها ويعطيها ما تمنات ان شاء الله ويسهل عليها. لي ناس بزاف ملي دخلت عندها وحطتني في المنتدى، دخلوا عندي الناس بزاف. كنشكركم كاملين اللي دخلتوا عندي وخليتي لي commentaire زوين. صراحة البارح فرحتوني بزاف على الفرحة دايزها القياس، ما نقدرش نعبر لكم على الفرحة ديالي ديال البارح. كما جيت نعبر ما عرفتش كيفاش نوصف لكم ديك الفرحة ديالي ديال البارح. وكنتمنى يعجبكم حتى الفيديو ديالي ديال هذا النهار، والى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله.